Coucou البنات، j'espère que vous allez bien. La vidéo تاع اليوم بديتها لكم، طفاتين راحوا، bye bye. La vidéo تاع اليوم إيه، عندي شحال ما درت لكمش فيديو، معليش معليش. هنايا كنت بعثت بنت اختي شرات لي البيض والملح وراني نقشر في البطاطا parce que شوفوا من راني عايشه كيما ال camping. المهم دوك ندير البطاطا، نوجد شوية صوالح باه نروحو للبحر ونديكم معايا bien sûr. هنايا البنات كنت وجدت ديك تبربي هذيك تشكشوكه درتها في les boîtes، ديت هذيك coffret double mix، شوية فاكهة للدراري، شوية les frites، صوالح تاع القهوة راكم عارفين. حكمنا الطريق، هنا كنا رايحين Pointe Rouge، الوجهة المفضلة عندي. المهم هنايا déjà كنا لحقنا، ماهيش بعيدة عليا بزاف. انا هبطنا الهبطه هذيك تاع ال port ورحنا لهذيك la plage فيها وين يكرو هكا، وين تكري ولا ظهر لك تدي ال parasol تاعك زعما كيما تبغي. جاية تخلصي parking ب10 mille. شوفوا الهبطه تاع البحر هايلة. وهنا البنات كنا مع طريق شرينا هادو صوالح لبنتي، هذا الماسك بيه بنواظرو، normalement شريتو 70,000 واقيلا. l'essentiel راكم عارفين دراري يلصقوا في كل حاجة. هذا العام قلت والله ما نخلي لها حتى حاجة في قلبها، كم تعرفوا دراري يتغايروا كامل. زدت شريت لها هذا البيدون فيه كلش ب30 mille. شرينا هذه الزربيه ثاني ب30 mille. شرينا طابله تاع البحر، شريت هذا الكرسي اللي راهو فيه وليدي راني مقعداتو فيه، قيا 80,000 ولا 85,000. l'essentiel شرينا هذوك الكراسة كما راكم تشوفوا. الزوج هنا راهو يحط في الطابله. المهم قلت والله ما نخلي حتى حاجة في قلبي، l'essentiel كل مرة نشري حاجة. après هنايا كنا نحطو في الطابله شا ناكلو، قعدوا الدراري عاقلين وانا بديت نسربي لهم شا ياكلو انا والزوج. الحمد لله على النعمة. و bien sûr مع les boissons. انا نبغي هكا الساندويتش تاع البحر. نخليكم مع المناظر الجميلة. Pointe Rouge انا عشق نبغيها، البحر صافي وبزبوزي دار حاله. نحطوه بهذا الكرسي قريب للبحر ونخليوه يتبلق. هذا ال parasol تاعنا كنا ديناه. شوفوا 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 شوفوا، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وهذو البوابر البنات، هذو فلوكات يركبوا للناس 10,000 للبلاصه، par exemple زعما 44,000 l'essentiel. وكاين les packs تاع العائلات. شوفوا هنايا وليدي ها راوينا قدامنا في الكرسي، من ذاك نهبطوا نطلعوا عليه. هنايا نهار واحد اخر البنات، كان خويا جاي يفطر عندي، بديت بوليدي فطرته ومن بعد كي حطيت لهم طابله كم شايفين فطور صيفي بامتياز، باذنجان مقلي بالبيض، les frites، طرشي مقلية. l'essentiel عاودت رجعت هنايا لديك الروبله اللي كانت الماشينه تدور لما نشوفوا les boîtes تاع البحر وكاع. كان راح لي مقطع تاع القضيان، كان الزوج قضا كما راكم تشوفوا هنايا هذا الدلاع، وكان جابكم الصارة. ايا انايا غسلتها كاع في الماء وبديت نقشر فيها. كما تعرفوني ما نهيب حتى حاجة. روحو شكا نروحو. l'essentiel قشرتها وخملت هذاك التخمال اللي كان عندي، وهنايا درتها في ذي الباطا هكا باه تبرد شوية وناكلوها. كما تعرفوا هي ما عندهاش العمر، شغل. ماشي مليح تقعد بزاف في الفريجيدير. ايا ومن بعد رحت لشغلي، كان عندي بغيت نسيق الكوزينة، وندير الشغل المعتاد مع التربية. والله ماني نلحق، حكمت la javel قاع درت في الكوزينة. هذا دوز هايل اللي كنت شريته promotion. ومن بعد درت لها رغوه الله الله بالاومو والكريستو، نقيت هكا. ومن بعد نشفتها وكملت درت صانيبو et tout. كما يقولوا الناس زمان محل النقال وكان يبقى. انا مع وليدي الحالة بالخف تترون مع بنتي. هنا كنت كملت ورحت نفور الطعام، كان عندي الطعام تاع القمح، غليت لهم مع حبيبات بيض، فورت فاني شوية طعام ابيض والرايب. وهذه هي، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.